السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنقدم بلوزة سهلة وبسيطة تنفع لأي مقاس، كبير أو صغير، مقاس بناتي أو نسائي. المقاس اللي احنا عملناه النهاردة هو مقاس لارج. الأدوات اللي احنا استخدمنا خيط كوتون جولد، ده رقم الشلة 262، واستخدمنا معاها إبرة رقم 5 علشان عايزة البلوزة تبقى طرية معايا، ما تبقاش ناشفة زي ما احنا شايفين كده، والمزورة وإبرة التنظيف والمقص. وممكن ما تتقيديش بالخيط والإبرة اللي أنا اشتغلت بيهم، ممكن تشتغلي بأي خيط مع إبرة مناسبة، ونتابع مع بعض الخطوات. أنا عندي هنا المربع بالشكل ده كده، ده طالع منه الكم، ده اللي قصاده بالشكل ده كده، وبعدين ده المثلث. تمام كده. المربع ده قبل ما نطويه كان بالحجم ده كده. تمام كده، ده المربع بتاعنا. عندي مقاس سمول، الطول والعرض في سمول 41 سنتي، سمول وميديوم، سمول وميديوم 41 سنتي. عندي مقاس لارج اللي احنا عملناه، المربع 42 سنتي، 42 سنتي، 42 سنتي، يعني هنا 42، هنا 42، هنا 42، هنا 42. طبعا احنا عارفين ان المربع الاضلاع بتاعته متساوية. ده كده مقاس لارج، وده مقاس سمول وميديوم. مقاس اكس لارج، اكس لارج هيبقى 43 سنتي. طيب 2 اكس لارج هيبقى 44 سنتي. مقاس 3 اكس لارج هيبقى 45 سنتي. تمام كده. وطبعا الجزء ده بيساوي الجزء اللي هو في نهاية المربع، اللي هو المثلث اللي هو متساوي الساقين. الجزء ده هيساوي الجزء ده زي ما احنا شايفين كده، ونتابع مع بعض الخطوات. اول حاجة هنعمل مربع جراني، هناخد سلسلة، التانية، التالتة، الرابعة. هنيجي هنا في اول سلسلة وندخل وناخد منزلقة، نرتفع 1 2 3، 3 سلاسل بمثابة عمود، وادخل جوه الحلقة واخد عمود بلف كده، تاني عمود، التالت، بعدين سلسلتين، وفي نفس الحلقة هناخد 3 عواميد، 1 2 3، وبعدين سلسلتين، ونكرر عمود، التاني، التالت، بعدين سلسلتين كمان مرة، عمود، التاني، التالت، وبعدين سلسلتين، وعندنا هنا في تالت سلسلة 1 1 2 3، وهنقفل بمنزلقة. كده أصبح عندي 4 غرز جران. هنيجي هنا ناخد منزلقة في منزلقة، وندخل في الفراغ وناخد حشو. الحشو دي بمثابة غرزة. سلسلة التانية كده 3 غرز. عايزة تعملي 3 سلاسل مفيش أي مشكلة بالشكل ده. هندخل في الفراغ وناخد منزلقة ونرتفع 1 2 3 كده أو كده. الطريقة ناجحة بالشكل ده. 3 غرز وبعدين سلسلتين، وفي نفس المكان
3 عواميد. يبقى كده خدنا 3 عواميد وبعدين سلسلتين 3 عواميد في نفس المكان. هناخد سلسلة ونيجي هنا في الفراغ وناخد نفس الكلام، غرزة صدفة عبارة عن 3 عواميد، سلسلتين 3 عواميد. التاني التالت، وناخد سلسلة ونكرر في الفراغ التالت والفراغ الرابع. وصلت لآخر السطر وخدت سلسلة بعد غرزة الصدفة الأخيرة. هاجي هنا طبعا غرزة الحشو بتعتبر معايا غرزة التانية التالتة، في تالت غرزة من التلات غرز هاخد منزلقة وادخل اخد منزلقة في العمود اللي بعده، منزلقة في العمود اللي بعده، وهاجي هنا في الفراغ اخد حشو وبعدين سلسلتين، هاخد العمود التاني التالت وبعدين سلسلتين وفي نفس المكان 3 عواميد، التاني التالت بالشكل ده. هاخد سلسلة وعندي هنا في الفراغ اللي بين الصدفتين هاخد 3 عواميد، وبعدين سلسلة واجي هنا اخد الصدفة 3 عواميد، سلسلتين 3 عواميد، وبعدين سلسلة واجي هنا اخد جراني عبارة عن 3 عواميد، وبعد الجراني هناخد سلسلة، ونكرر زي ما عملنا في الجانبين دول هنعمل في الجنبين دول. انا كده خلصت الدور وعملت الدور اللي بعده، ابتديت بغرزة الصدفة. بعد كده هنشتغل سلسلة وعندي هنا فراغين، انا في السطر اللي قبله كان عندي فراغ واحد فعملت غرزة جراني واحدة. دلوقتي السطر اللي احنا فيه اللي هو السطر اللي بعده اصبح عندي 2 فراغ، فاعمل في الفراغ ده غرزة جراني والفراغ اللي بعده برضو غرزة جراني. انا كده خدت سلسلة وهدخل اخد 3 عواميد، 1 2 3، وبعدين سلسلة وفي الفراغ اللي بعده عمود التاني التالت، وبعدين سلسلة واجي هنا في الزاوية اخد الصدفة، عمود التاني التالت وبعدين سلسلتين وفي نفس المكان عمود التاني التالت بالشكل ده. والشغل اللي انا عملته الناحية دي هعمله في الجنب ده والجنب ده والجنب ده. كده اصبح عندي فراغ التاني التالت، وكل سطر هيكتر عندنا عدد الفراغات. يعني كده عندي فراغ واحد، السطر اللي بعده اصبح عندي فراغين، السطر اللي بعده اصبح عندي 3 فراغات، وهكذا. انا كده خلصت المربع زي ما احنا شايفين كده، عملت 16 سطر 16 سطر. بنعمل 2 زي بعض تمام، ده التاني بالشكل ده كده. دلوقتي هنعمل نص المربع اللي هو المثلث. نفس الكلام هنعمل 4 سلاسل، 1 2 3 4، وهنقفل بالشكل ده بمنزلقة، وهنرتفع 1 2 3، وهناخد عمود التاني التالت، وعندنا ارتفاع 3 سلاسل يبقى كده 4 عواميد. هاخد سلسلتين وهاجي هنا في الفراغ وهاخد 4 عواميد،
زي ما احنا شايفين كده اصبح عندي مثلث صغير بالشكل ده. يبقى 4 عواميد وبعدين سلسلتين 4 عواميد. هرتفع 1 2 3. نركز مع بعض كده. احنا كده ارتفعنا 3 سلاسل في نفس المكان، هاخد عمود. بعد كده عمود في كل غرزة، عمود في كل غرزة بالشكل ده. اجي هنا في الفراغ وهاخد عمود التاني وبعدين سلسلتين وفي نفس المكان 2 عمود، 1 2. في اول عمود بعد الزاوية هاخد عمود التاني التالت. في اخر عمود هاخد عمودين في نفس المكان، 1 2 بالشكل ده. اصبح عندي مثلث من غير ما يبقى مثلا من غير ما هو بيبقى مايل بالشكل ده. انت لو عايزاه مايل بالشكل ده ويبقى الجزء ده بارز، بتشيل العمود الزيادة اللي احنا بنعمله في كل بداية ونهاية سطر. بتشيل العمود الزيادة اللي في بداية السطر ونهاية السطر لو انت عايزاه مايل ميلة بسيطة. انا حبيت ان انا اعمله زي ما احنا شايفين كده. انا حبيت ان انا اعمل مثلث متساوي الساقين بحيث ان الضلع الناحية دي يساوي الضلع الناحية دي. بعد كده نرتفع 1 2 3 وفي نفس الغرزة هاخد عمود. العمود اللي بعده عمود، اللي بعده عمود، اللي بعده عمود، عمود بالشكل ده. بعد كده في الزاوية هاخد 2 عمود وبعدين سلسلتين وفي نفس المكان 2 عمود. بعد كده عمود فوق كل عمود واخر عمود هاخد 2 عمود. عمود فوق كل عمود بالشكل ده. واخر عمود في تالت سلسلة من فوق بناخد 2 عمود بالشكل ده. وبنشتغل بنفس النمط لحد ما بنوصل، انا عملت 20 سطر، بنوصل لحد ما بيبقى الجزء ده قد الجزء ده كده. يعني عندي الضلع ده كده بيساوي الضلع اللي احنا عملناه في المربع، يعني الجزء ده بيساوي الجزء اللي هنا. زي ما احنا شايفين كده احنا عملنا مربعين وعملنا مثلثين، مثلث في الظهر ومثلث في الامام. دلوقتي هنضم الطرف ده مع الطرف ده كده، كل غرزة قصاد التانية. احنا دلوقتي عملنا الجزء ده وعملنا الجزئين اللي ورا زي ما احنا شايفين كده. زي ما قلت لكم بنشتغل غرزة قصاد غرزة. انا كده حاطه الظهر على الظهر بالشكل ده وهلف بالشكل ده. انا عندي هنا في كل غرزة في حلقة امامية اللي هي ناحيتك والحلقة الخلفية اللي هي في الاتجاه التاني. نفس الكلام في المربع، عندي الحلقتين، عندي حلقة امامية وحلقة خلفية. فانا هشتغل في الناحية دي في الحلقة الامامية، وعندي في الناحية دي هشتغل في الحلقة الخلفية بالشكل ده. الغرزة اللي بعدها نفس الكلام،
اللي بعدها نفس الكلام، غرزة قصاد غرزة بالشكل ده. غرزة قصاد غرزة. تبقى بالشكل ده. هنا تبقى واضحة اكتر زي ما احنا شايفين كده. ده الخط اللي احنا عملناه، اللي هو خط الخياطة او التشبيك اللي بين الوحدتين. زي ما احنا شايفين كده احنا قفلنا الجزء اللي كان فاضل، وهنعمل دلوقتي الاسوره بتاعه الكم. انا عندي هنا في نهايه السطر عندي الزاويه، عندي الزاويه هنا مع الزاويه اللي قصادها. هنقفل الجزء ده، هنلف البلوزه بالشكل ده. هاجي هنا في الزاويتين وهاخد الخيط واخرج من الاتنين الفراغ وارتفع 1 2 3. انا كده قفلت الكم. هاجي هنا في الثلاث عواميد، هاخد عمود، التاني، التالت. عندي هنا الثلاث عواميد برضه هتخطى السلسله وهاجي في الثلاث عواميد 1 2 3. هتخطى السلسلة وهاخد الثلاث عواميد 1 2 3، وهشتغل بالطريقة دي لحد نهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وهقفل في ثالث سلسلة بمنزلقة وارتفع 1 2 3، وهاخد الغرزة اللي بعدها. يبقى كده 2، هسيب غرزة وادخل في اللي بعدها 2، هسيب غرزة وادخل في اللي بعدها. يبقى كده انا باخد غرزتين عمود وبسيب الغرزة اللي بعدها بالشكل ده، واكمل لنهاية السطر. اسيب غرزة وادخل في اللي بعدها، اخد غرزتين زي ما احنا شايفين كده، وبكمل لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وهدخل في ثالث سلسلة وهاخد منزلقة، هرتفع 1 2 3، هاخد الغرزة اللي بعدها كده 2، اللي بعدها 3، هسيب الرابعة وادخل بعد كده اخد اللي بعدها 1 2 3، واسيب الرابعة 1 2 3، واكمل اخد 3 غرز واسيب الرابعة. طبعا ده السطر ده على حسب دوران الدراع، على حسب دوران الدراع. يعني لما بتيجي تدخلي دراعك من الجزء ده لو صغير توسعيه. انا كده عملت 3 سطور تناقص، فانا شايفة ان كده مش هحتاج ان انا اعمل تناقص تاني. وده طبعا على حسب دوران الدراع اللي هو تحت الجزء اللي تحت الكوع. بعد كده هعمل غرزة فوق كل غرزة، غرزة فوق كل غرزة. انا هنا عملت 8 سطور، 8 سطور، 3 سطور تناقص و5 سطور من غير تناقص. كده 1 2 3 4 5 6 7 8، 3 سطور تناقص و5 سطور من غير تناقص، والطول طبعا ده في ايديكي. الجزء بتاع الكنار كده خلص معايا. في حاجة تاني، لو انتي مش عايزة تعملي الجزء ده ممكن تكملي الكم بغرزة الجراني داير ما يدور. وممكن كمان حاجة انك تكملي بغرزة العمود الامامي والعمود الخلفي.
دلوقتي هنعمل الجزء اللي عند الرقبة. بعد كده هاجي في الزاوية دي كده وارتفع سلسلة، وفي نفس المكان هاخد حشو. هاجي هنا في الزاوية وهاخد حشو، وهاجي هنا في كل عمود هاخد غرزة حشو في السلسلة حشو، وفوق كل عمود غرزة حشو. طبعا لو انت عايزة تضيقي الرقبة عن كده بتتخطي السلسلة بالشكل ده، يبقى في كل غرزة غرزة حشو. اكمل وارجع لكم. وصلت لنهاية السطر وقفلت بمنزلقة في اول غرزة حشو، هاخد سلسلة وهاخد حشو في نفس المكان. بعد كده هاخد غرزة حشو فوق كل غرزة حشو. السطر ده كله غرزة حشو. زي ما قلتلك لو انت عايزة تصغري الرقبة شوية بتتخطي السلسلة وبتشتغلي فوق ال3 عواميد بالشكل ده. انا كده خلصت الرقبة، عملت 3 سطور حشو. دلوقتي هنعمل الشراشيب اللي موجودة في نهاية البلوزة. بتجيب علبة من عندك او اي مربع او مستطيل، بتلف عليه الخيط بالشكل ده، ونحاول ان الشراشيب كلها تبقى مقاس واحد، ما يبقاش واحدة رفيعة وواحدة مليانة. انت طبعا بتحسسي بايدك كده، بتشوفي كمية الخيط بالشكل ده. هجهز فتلة مجوز بالشكل ده، واسحب الخيط بالشكل ده كده. ممكن تدخلي الخيط من الفراغ وتربطيه، ممكن تقصيه بالشكل ده زي ما احنا هنعمل كده، وهتنصصيه بالشكل ده، وهنربطه ربطتين. وهنخلي رباط من تحت بحيث ان تبقى بالشكل ده. وهجيب الخيط، نهاية الفتلة هتبقى في صباعي بالشكل ده، عشان لما اجي الف الخيط كده اجيب الخيط اللي عند صباعي، ما اجيبش خيط من الشرشوب. بتربطيها انتي بطريقة كويسة عشان ما تتفكش منك، وما تشديش قوي علشان الخيط ما يتقطعش بالشكل ده. بعد كده بتساوي الخيوط بحيث انها تبقى بالشكل ده كده. بتساويهم قد بعض وبتقصي الزيادات. احنا دلوقتي ركبنا الاتنين اللي هنا وركبنا الاتنين اللي هنا زي ما احنا شايفين كده. ممكن تعمليهم الوان، مش لازم تعملي نفس اللون لو انت عندك بواقي خيوط. هلضم الخيط بالشكل ده، وهاجي فوق رأس الشرشوبة
وهاجي هنا في الجزء ده كده وهربط الفتلتين ببعض، بس مش هشد جامد او مش هربط جامد، بسيب جزء بسيط بحيث انها تاخد راحتها في الحركة. بالشكل ده. طبعا لو انت عايزة تطولي البلوزة بتطوليها بالعواميد، عندنا هنا عمود بالعرض، بتاخدي عمودين في كل عمود، ممكن تعمليهم كمان عمود امامي وعمود خلفي بحيث ان هي تضم شوية على الجسم. دي كده البلوزة بتاعتنا زي ما احنا شايفين كده، جميلة جدا وبسيطة وسهلة وتنفع لأي مقاس كبير أو صغير. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا، وأتمنى البلوزة تكون عجبتكم، وأشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.